لم أبتسم هكذا من قلبي، فقد كان يشغلني بحثي عن هدفي، عن حافز يدفعني لأجد أين أنتمي. ثم فجأة أطير في السماء فوق باريس مدينة النور، أراقب أتساءل أريد الوصول إلى أين مغامرتي ستؤول. ثم ظهرت كحلم داخل حلم وشعرت أن الوقت طول. ثم ابتسمت لي، هل عقلي يخدعني؟ ما زلت في الجو أحوم. أصبحت حرا فجأة أقفز بكل خفة، أترك أي حزن خلفي. حقا هي قوية، وفي الخطوة التالية هل ستكون بقربي؟ لم أبتسم هكذا منذ فترة، سيلاحظ من يعرفني. يبدو أن حافزي ظهر الليلة في باريس يا دعسوقتي.